انا اصلا ما مشتريش فكره الاستشاريه دي واصل. تلقاها ست عجوزه ومعقده وما اتجوزتش لحد دلوقتي وعايزه تطلع عقدها على الناس. تقعد أنا آسفة. أنا متأسفة على التأخير. ها؟ أنا جميلة. قوي حضرتك الكبير صح؟ قوي قوي. وأنت أكيد مربوحة. دي مربوحه قوي قوي قوي. أهلا وسهلا يا جماعة، اتفضلوا اتفضلوا. اتفضلي. ايه ده؟ تعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ اللي ذاكر ذاكر، جاي تلعبي في الوقت الضايع. طيب مبدئيا أنا مبسوطة جدا إنكم جيتوا هنا. انت اللي مبسوطه؟ امال انا اقول ايه؟ ده انا الفرحه ما سيعنيش. انا والله ما فرحت الفرحه دي من ساعه ما طلع لي الجدون في غطا الكازوسه. الكلام ده كان صيف 98 99. ما توعيش، انت كنت صغيره في كي جي 1 ولا حاجه. ومبسوطة ليه عاد؟ عشان حياتنا بتبوظ ومش بنبطلوا خناق. إلهي تنبسط انبساطنا يا شيخ. لا العفو يا مربوحة، أنا مبسوطة عشان وجودكم هنا، معناه إن العلاقة دي مهمة قوي بالنسبة لكم. انا العلاقه اللي هنا دي ما اقولكيش، العلاقه دي مهمه بالنسبه لي قوي قوي قوي، اللي هو قوي يعني. قصدها علاقتنا أنا وأنت، أنا وأنت. واهدى، اهدى شوي. ما انا هادي بس مصهد شويه، ما اعرفش ليه. أنا عارف. بقول لك إيه يا دكتورة، بما إننا جينا يعني ممكن تشوف لنا حل للجيوب الأنفية بتاعت الكبير؟ يبقى فيك ايه؟ أصل الكبير صوت شخيره أعلى من صوت الضفادع في موسم التزاوج، ويا سلام لو متضايق. أيوة بس أنا مش دكتورة بشرية. أمال دكتورة إيه؟ دكتورة بيطرية؟ إحنا بنتهزقوا يا كبير، قوم بينا نمشوا. قسما بالله ماني ماشي. ليه؟ جوازنا في مهب الريح. يا جماعة أنا معايا دكتوراه في علم الاجتماع. أيوة، ومتخصصة في العلاقات الزوجية في المجتمع الشرقي. الله إيه؟ هي قالت لك معاها دكتوراه في السدوج الشرقي؟ إيه الشبكة اللي في علاج ده؟ قوم بينا نمشي. قسما بالله ماني متعتع من هنا غير لما اتعالج. انا مريض. الموسيقى دي عشان تعمل مود حلو وتفك العلاقة كده بينكم. ها قولوا لي بقى ايه اللي جابكم هنا؟ النصيب، حظي الحلو، بختي. احنا هنا يا دكتورة عشان الكبير ما بيعملش واجباته يا الزوجية. نهار ابوك اسود، انت جنيت يا بنت. اهدى كده يا كبير لو سمحت، وسيب مربوحة تتكلم بكل حرية. قولي لي بقى يا مربوحة، ما بيعملش واجباته الزوجية؟ هو بيعمل ايه يعني؟ قولي ما بيعملش ايه؟ يا بنت انت ما تخربطيش بالكلام، قسما بالله هدفنك هنا. ما تخليش الانسكيورتيز تعمل فيك كده. لو سمحت يا كبير ما ينفعش كده. ما لو سمحت سيبها تتكلم. حاضر. ها يا مربوحة، كنت بتقولي ان الكبير ما بيعملش حاجات؟ ايوه ما بيعملش. ما بيعملش خاطر لزعلي، ما بيعملش خاطر لحزني، ما بيعملش حسابي. ايوه انا فعلا ما بعملش الحاجات دي، بس لكن بقيه الحاجات بعملها. اوكي. ما بيطلعليش فاتوره على السريع، وانا جاستن بيبر. ما بيطلعنيش اشم شويه هوا. كيف القطط والله، تاكل وتنكر. انا بنت انت مش الشهر اللي فات كنت محضر لك سفريه لخاله؟ عشان تستجمي. لحاله؟ انت علقتي عشان تغيري جو. في الورشه؟ ما بيعجبهاش العجب، هي كده بطر بطر، يا بطر. وطول الوقت عندها هواجس اني بخونها، بيخون كمني يعني واتك حزامي. اخذ بالك، وجذاب وصوتي حنين. يا دكتوره ده طول الوقت هتتوشوا في التليفون وهاتك يا شاه، يا اما على قناه التيت. قبلي في الهلاوس. حتى لو كانت هلاوس، الحفاظ على ثقة مراتك في نفسها مسؤوليتك انت. انا عارفة ان الموضوع ممكن يكون صعب شوية، بس احنا الستات كده ساعات بنحس نفسنا وحشين.
اوعى اسمع تقولي كده مرة تانية، ازعل والله. ما تجيش. ده انت احلى من حلاوة المولد، انكلودنج البروفيترول والملبن الحبل. يا هجرس، اظبط الصورة، عايز الناس لما تشوفها تقول لي انا موت نفسي في التمرين. انا هظبط لك صوره يا سالم، امك لما تشوفها هتتباهى بيها قدام خالاتك. شوف انا حاطط لك فلتر في الصوره عشان احط جسمك على وش ارنولد. ايه دي؟ قصدي وشك على جسم ارنولد. بلاش ارلوند يا هجرس، ما بيجيش معايا، مش تيبي. انا عايز حاجة كده من فلتر اللي انت شايل الحبايب. ماشي، في حاجات مستخبيه ما هنطلعهاش غير للحبايب. حبيبي ايوه. مايك تايسون. حلو مايك تايسون، حلو. لا استنى، مش لايق، لون بشرتك مش لايق معاه، انت محتاج واحد ابيضاني. ايوه انا بيضاني فعلا. طب ايه فان ديزل؟ اشوف لك فان ديزل. لا مش موجود. واه، هيفاء وهبي. بس قصيرة هايفة عني. تعال ندرب. درب. واه، يخرب بيتك. ايه؟ منك لله الموبايل عمل ايرور. يعني ايرور دي حاجة كويسة ولا وحشة؟ لقيتها بيد رامي. حلو بدرامي، حلو. يلا اعمل الوضعية. لا الصورة باينة انها فيك. انت عاوز الصورة دي ليه؟ دي هنزلها على الفيسبوك وهكتب تحتيها: إذا أردت أن تصل إلى النجاح فعليك أن تتسبب عرقا. شفت العمق؟ شفت؟ اهي دي أول حاجة فيك. كيف تتسبب عرقا وانت ما فيش نقطة عرق على جسمك؟ طب وأنا أعملها كيف دي؟ بسيطة. إيه دي يا غباوتي؟ ايه عرق؟ عرقية دي مية. طب وايه يعني؟ وهي الناس هتعرف كيف انها مية؟ هيشموا الصورة؟ عموما هرش لك على الصورة اكس عشان نتوه. أيوة صح. يلا خد الوضعية. شد، ارفع عروقك، احزق جامد. ايه ده؟ ده ايه؟ ده اسمه ايه اللي عامله ده؟ بتصور له فيديو تمسكوا عليه؟ ليه وانا بصور عائشة بن احمد؟ ايه الوضعية دي؟ شوف الكرياتيف. اوه ماي جاد، ايه يا ابني ده؟ ايه التكوين ده؟ إيه بتصمموا تمثال بودا بار فرع المزاريطة؟ مش ممنوع الكحول هنا؟ بودا بار مين؟ دي بيد رامي. ده بيج ماك، اللي انت عامله ده بيج ماك ودبل كمان. ازاي يعني؟ مبدئيا كده ما ينفعش اللغز ده على البنش ده في اي انسان على كوكب الارض. ليه الإحباط ده يا سجني؟ ده أنا كنت ناوي أقدم في مستر أولمبيك إلكتريك. هتاخدها، انا ببشرك هتاخدها. هتاخدها في وزن 80 لتر. مفيش سخان في مصر هينافسك. انا مش فاهمك. دفعت فلوس واشتركت، اشتغل. اسمها حتى ورك اوت، جاي من الشغل. فيها سيدوني، احنا قصدنا كان خير. سالم كان هياخد الصورة يفرح بيها وينزلها عنده على الفيس. أيوة، وينزل لي عليها موسيقى النمر الأسود. بالظبط، واحنا ناخد الصورة ننزلها على صفحتنا ونكتبوا تحتيها: سالم المتين بعد التمرين. دعاية سلبيه، دعايه سلبيه. ليه؟ عشان ما فيهاش مصداقيه. احنا فاتحين بقالنا 6 ساعات. ده احنا لو هنشفيه بسكينه هياخد 9 ساعات عشان يعمل فورمه. كمان سالم، تحبطش بابا، تحبطش. فورمه بيج رامي انت تقدر توصلها، صدقني. 20 سنه 25 سنه بالكتير هتوصل لها، بس لازم تبدا من دلوقتي، من دلوقتي. يلا يلا، جو سالم، جو سالم، جو. يلا هب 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 هب. سامحني يا رب، سامحني. وانت يا بيه؟ ايه؟ ايه المرقعه دي؟ ايه؟ شوف شغلك. هو فين الشغل دي؟ مش انا اتصلت في نواديري وعينتك مانجر؟ مانج. واه، طب هو المانجر دي بيعمل ايه اكتر من اللي انا بعمله؟ انت عايز جوب ديسكريبشن. بليز. اوكي، طالما رسمي اوكي. انا قلت لك قبل كده على فكره بس انت بتنسى. المدير بيستقبل الجست، بيجدد عضويات للجست، بيغير فوط الحمام للجست، بيبيع حاجات في الكافيتيريا للجست، بينظف الحمامات للجست. شفت انت قلت كام ديست لحد دلوقتي؟ هما فين الديست؟ احنا ما عندناش غير سالم الديست الوحيد.
واول لما بدا التمرين وطلع على الترند ميل اداله ديست. قلت لك يا سيدوني، قلت لك المشروع دي هيفشل. احنا نفتحه فطاطري، طواجن، كشري، حلواني. لا يا ابني هينجح، وهو اصلا ناجح. انا بس عارف المشكله ايه؟ مشكله تايمنج. هي مشكله تايمنج. احنا الوقت ده يعني وقت خروج موظفين ومدارس. موظفين ايه؟ الساعه 4 موظفين خرجوا وراحوا بيوتهم. ما انا قصدي مش اي موظف، خلي بالك، انا ليا بلان وعندي تارجت. انا قصدي الموظف المتفاني اللي بيقعد لاخر لحظه، ده بتاع جيم. أيوه. ده عنده طاقه مفرطه، انا مستني ده بقى. صح صح يا سيدوني. اهدي، النهارده الجمعه يا سيدوني. ما. موظف متفاني طول الاسبوع طلعان عينه، يوم اجازته هنقلقه، بتخلي عندك دم. وبعدين ثانيه، انت بتقتتني ولا بتعمل ايه؟ بدل ما تساعدني. واه، وانت قلت لي على حاجه يا سيدوني وانا ما ساعدتكش. عملت ايه؟ المكان انا اللي نجيته، ورحت المحافظه خلصت لك الورق. انا اللي رحت يا سيدوني واتصرفت لك وجبت لك ادوات الدم بنص الثمن. خلاص. نص الثمن يا سيدوني. فرشت لك الدم وظبطته لك، قلت لي نفتحه 10، اديت لك من الساعه 2 الفجر وانا هنا مستنيك. اعمل ايه تاني يا سيدوني؟ اعمل ايه تاني يا سيدوني عشان اساعدك؟ قول لي اعمل ايه؟ خلص. ايوه، دراما كوين حقيقي. مش قادر افهمك بصراحه. كل اللي انت قلته ده اسمه ايه؟ دونكي ورك. عارف اللي بيحارب طواحين الهوا. ده دونكي شوت، انا بتكلم على دونكي ورك. امال مين دونكي ورك؟ مش بني ادم. استغفر الله العظيم. يعني اكلمه ازاي؟ اللي انت عملته ده اللي هو الشغل اللي هو الحاجات دي لازم يكون في فكره وراها عشان تتوجه لمنطقه صح. انا بقى الفكره. انت عارف ايه المشكله الحقيقيه يا هدرس؟ غالبا المكان بعيد يا سيدوني. ايه انت ما تقوليش، انت تقول لي ايه بس فانا اقول. ايه دي؟ يعني انت عارف الاجابه؟ اوف كورس. طب بتسالني ليه؟ بفرش لنفسي. طب ما تخش على طول يا سيدوني في الموضوع. ما انا كنت كده اول ما جيت من امريكا، انتوا اللي علمتوني الحوارات دي. ما تبقاش ناشف مع الناس، الكلام اخذ وعطا، وعهد مين ده؟ وعهد الله. عاوز الحق ولا ابن عمه؟ عايز الحق، اكبر للناس. بقول لك ايه، انت صغرتني قوي في الحوار ده. اللي بيكبر ويصغر هو ماريو، مش الانسان العادي. خلاص يا سيدوني، هدي نفسك، خلاص معلش. anyway، عارف ايه المشكله الحقيقيه يا هدرس؟ غالبا الريحه يا سيدوني، الزريبه عامله ريحه. يعني انت عبيط يا ابني؟ امال انا بشرح بقالي ساعه. انت تقول ايه بس؟ خلاص يا سيدوني معلش. اسال تاني يا سيدوني. عارف ايه المشكله الحقيقيه يا هدرس؟ ايه يا سيدوني؟ ايه المشكله؟ انا هتجنن، انا طول الليل عمال افكر ايه المشكله يا هدرس؟ ايه المشكله؟ الشكوك لعبت بيا يا سيدوني. ريحني يا سيدوني، قول لي ايه هي المشكله؟ اوفر جدي. وفي ايه يا سيدوني؟ ولا كده عاجبك ولا كده عاجبك؟ اعمل لك ايه؟ لا كده عجبني ولا كده عجبني. امال اعمل ايه؟ تقول اللي انا بقول لك وبس. ايه ماشي يا كلمه سيدوني. ايه؟ ماشي اتفضل. عارف ايه المشكله الحقيقيه يا هدرس؟ ايه؟ الدعايه. خلاص كده؟ اه هي كلمه واحده؟ اه يعني كل الحرج اللي حرجناها دي وكلمه واحده هي المشكله؟ كلمه بالنسبه لك عشان انت جاهل، انما دي وراها حاجات كتيره. الكلمه دي الناس بتدرسها في 6 سنين. طب ما احنا عملنا دعايه يا سيدوني، لفينا على كل اشارات المرور، حدفنا الكروت على الناس في العربيات، بقت الناس تقفل الجزاز، قسمنا نفسنا فريقين، فريق يحدف الناس بالطوب ويكسر الجزاز، وفريق يحدف الكروت على طول. يا ريت حصلت دعايه سلبيه، دي دعايه جنائيه. بدل الجاز هيجي لنا الحكومه. وهي دي حاجه تفوتني يا سيدوني؟ احنا ما كتبناش على الكروت ولا اسم الدم ولا عنوان الدم. يخرب بيتك، امال كاتب ايه؟ كتبنا اذهب الى الدم حالا. هو حكم في بنك الحظ يا ابني، هو حكم. وطبعا كاتبها بالدال. لا كتبتها بحرف الدي، ما انا كاتبها بالانجليزي. دم. اذهبوا الى الدم، يروحوا للضلمه، الظلام. الله يخرب بيتك، الله يخرب بيتك. عشان كده بقول لك انت دونكي ورك بس. انا حلها بفكره كريتيف. حلها. جات لي فكره حلوه. ايه؟ هنستخدم فيها سالم. فهمتك يا سيدوني، هنعلقه على ظهر سالم الاعلانات ونحدفه على العربيات. عشان ما تبقاش دعايه جوه المزاريطه، تبقى دعايه في العالم كله. شاهد قبل الحذف، اول خسف اسفلتي يعيق المرور لمده شهر كامل. الارض تتهيأ لحدث ما. من غير تريقه يا سيدوني، قول لي طب الفكره البديله. بديله ايه؟ ده الفكره الاساسيه. هو في انت، انا عايز سالم بس هيختفي 3 ايام. اقتله ازاي يا متخلف؟ بقول لك عايزه 3 ايام، في حد بيموت ويصحى؟ سالم بيموت ويصحى.